الف. احنا من الفلوجة، طبوا علي قالت 3 ساعات وتطلعون، وطلعونا حفاي ويهددون بينا، وماكو ورا يومين طابين كاسرين البيت، ماخذين غراضي محمليهن 4 كيات، حتى البردة منزليها وماخذيها، كل شيء ما مخليله، حتى بدلات بنتي طفلة عمرها 3 سنين ماخذيها من الكنتور، حسب الله ونعم الوكيل، ما مخلين غراض كاملة مال البيت، حتى الفراش ماخذين، يقولون ماكو داعش، شفته بعيني داعش، شلون ماكو داعش؟ شفتهم انا والله العظيم، انا شفتهم وهددوني، ومو بس لي، هواية هددوا من المنطقة واخذوا الغراض وبهذلونا ودمرونا وما يخلونا نرجع لبيوتهم. شوفوا لنا صورة حل، حسب الله ونعم الوكيل. هم يعني سووها ونزموا للخارج مرتاحين، واحنا هسه بالضيم، حسب الله ونعم الوكيل، ما يصير هيجي. لا والله ماكو من ولد الفلوجة، ولد الفلوجة ذولا كلهم بالشقق يفترون وبالمدارس وبالخيم، هالشباب الحلوة بهذلوها، لا شغل لا عمل، بهذلوهم خلوهم يقدون كذب. ماكو ولد الفلوجة اللي يقاتلون داعش، كلهم طوال وضخام وقصايبهم ولحاياهم وظافيرهم الطوال، شفتهم بعيني والله العظيم، شفتهم بعيني، فاتوا على بيتي، ثلاجة مجمدة، غسالة، حتى البنكات، حتى البردات. يقول لعد احنا وين نروح؟ نريد نشتري بين اسلحة، هذا جهاد، هذا مو جهاد، هذا هجمان بيوت. حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل، ترى تبهذلنا، ترى جعنا، اطفالنا تبهذلت، شنو ذنبهم؟ لا مدارس، لا مثل الاطفال يلعبون، لا يلبسون، ما يصير هيجي بالهياكل هاي. وين نروح؟ من يلفينا؟ يوم يومين ما حد لحد، اخ ما يلفي اخته، يلفيها يوم يومين، ما حد يريد احد، عظم بني ادم ثقيل، ما يصير هيجي. شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل يا امة محمد، والله ما يصير هيجي. ترى البوق صار بفلوجه، يبوقون بالبيوت وياخذوها، هو هذا جهاد؟ جهاد على مسلم على مسلم، ما يروحون مكاناتهم هناك يقاتلون اليهودي، ليش اكو واحد يقاتل مسلم؟ زين يجون على الاطفال، بدلات بنتي بالكنتور يجون ياخذوها، منين يحررون؟ من اهلها؟ منين هذه الاحاديث هاي كلها مو صحيح. جو من الصحراء، شافوا بيوت الفلوجه هناك اثاث ورفاهيه وفي ومي وبقوا بيها، ما يصير هيجي. شوفوا لنا حل، الحكومة خل تشوف لنا حل، احنا ما نظل، متى نظل هيجي؟ هاي راح يصير لنا 7 اشهر، ما يصير هيجي، ما يصير. لا والله، لا والله، ما اني رحت مرتي طبيت الفلوجه، مرة على بيتي شفته، ومرة رحت هناك قلت وين اروح؟ ما حد يلفيني، رحت ليلة واحدة وما قدرت اعيش هناك، من عندهم اطوال وضخام وشكولهم مو ولد الفلوجه، ولد الفلوجه ما يسوون هيجي بينا، ما يسوون. هم من يتحدثون عن السجينات واعراضنا، لا عاد احنا شنو؟ احنا مو اعراضهم؟ ليش هيجي؟ هيجي ديحونا بالمحافظات، ديحونا هيجي خيالنا بالهياكل، شمرونا، ليش هيجي؟ ليش؟ حسب الله ونعم الوكيل. ما يصير، شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل يا أمة محمد، والله ما يصير هيك. إذا محتاج.